الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وعظيمنا ومولانا وقدوتنا وقرة أعيننا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأستفتح بالذي هو خير، وإن خير الكلام كلام الله. قال تبارك وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب الله عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. روي عن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم آخر يوم من شعبان فقال: يا أيها الناس، قد أظلكم شهر عظيم مبارك، شهر فيه ليلة خير من 1000 شهر، شهر جعل الله صيامه فريضة وقيام ليله تطوعا، وهو شهر الصبر، والصبر ثوابه الجنة، شهر المواساة، من فطر فيه صائما كان مغفرة لذنوبه وعتق رقبته من النار، وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. قالوا: يا رسول الله، ليس كلنا يجد ما يفطر الصائم. فقال عليه الصلاة والسلام: يعطي الله هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو على شربة ماء أو مزقة لبن، ومن سقى سائما سقاه الله من حوض شربة لا يظمأ بعدها حتى يدخل الجنة. وهو شهر أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار. وقد ورد فيما رواه البيهقي في شعب الإيمان أن الله تعالى يعتق في كل يوم من رمضان عند الإفطار 1000 عتيق من النار، وفي آخر يوم من شهر رمضان يعتق بقدر ما أعتق من أول الشهر إلى آخره. جعلنا الله من عتقاء هذا الشهر المبارك. إخوة الإيمان، لقد أكرمنا رب العزة بأن جعل لنا بين سائر الشهور شهرا نقضي بياض نهره في عبادة عظيمة ذات حكم سامية وثواب جزيل، فلا بد أن نثبت على الصيام في رمضان مقبلين على هذه الطاعة العظيمة بكل همة وعزم وحماس، ولا بد أن نشمر عن سواعد الجد لنيل الحسنات والخيرات. حقا إن رمضان شهر الخيرات، شهر العطف، شهر الانتصار على النفس،
شهر الانتصار على نوازع الشيطان، وحري بنا في هذا الشهر الفضيل المبارك الذي أنزل فيه القرآن أن نقتفي آثار النبي الأعظم محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والسلام، الذي صبر ولاقى المشقات في سبيل الله، في سبيل إعلاء كلمة لا إله إلا الله، في سبيل نشر الحق والخير بين الناس. حقا إن رمضان شهر تستلهم منه العبر. رمضان شهر بدر، رمضان شهر فتح مكة، شهر الإيمان الذي قلبت به الموازين، حيث علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن الكرامة عند الله في الآخرة لا تكون لغير أهل الإيمان، فاطمأنت كثير من القلوب وسكنت بهذه العقيدة النفوس، العقيدة الإسلامية التي وحدت بين أبي بكر القرشي وبلال الحبشي وصهيب الرومي. لقد حولت عقيدة الإسلام الصحابة إلى رجال آمنوا بالله ورسوله، فلم تكن الدنيا أكبر همهم ولا مبلغ علمهم، وقادوا المسيرة حق القيادة حتى وصل الإسلام إلى ما وصل إليه في بقاع الدنيا. رجال ذو نفوس رزية وعزائم قوية لا تلين. وهكذا إخوة الإيمان في هذا الشهر العظيم المبارك فليتطلع الواحد منا إلى هؤلاء الرجال. أيها الأحبة المؤمنون، اغتنموا فضائل هذا الشهر راجين السلامة من الله تعالى حتى ينقضي رمضان وقد غفر لنا ولكم. فقد أخبرنا النبي عليه الصلاة والسلام أن شهر رمضان إذا استهل فتحت أبواب الرحمة وأبواب الجنان، وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين، وكان لله عز وجل عند كل فتر عتقاء من النار، وذلك كل ليلة. جعلني الله وإياكم من عتقاء هذا الشهر الكريم، وأسأله تعالى أن يعيننا على الصيام والقيام وصلة الأرحام بجاه محمد خير الأنام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأوثق العرى كلمة التقوى، وخير الملل ملة إبراهيم، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وخير الأمور عوازمها، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلة الشياطين. وفي رواية:
فتحت أبواب الرحمة. وقال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أرحم أمتي بأمتي أبو بكر رضي الله تعالى عنه، وأشدهم في أمر الله عمر رضي الله تعالى عنه، وأصدقهم حياء عثمان رضي الله تعالى عنه، وأقظاهم علي رضي الله تعالى عنه، وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة رضي الله تعالى عنها، وسيدا شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وسيد الشهداء حمزة رضي الله تعالى عنه. اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم، وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا معهم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.